بسم الله الرحمن الرحيم. نكملوا مع لا série 3 les diodes et les circuits à base de diodes. Donc la dernière fois, la séance présentielle, on a l'exercice 4. La question numéro 1. Pardon. La question numéro 3 plutôt. Donc la question numéro 3. Dans la question numéro 1, la question numéro 2. Attends, la question numéro 3. Donc tracé sur le même graphe VE de t et VS de t. On va donner une autre question. Calculer les coordonnées des points de changement d'état. Donc, on a un circuit. Un générateur de tension sinusoïdale VE, une résistance série R, ou deux générateurs de tension continue E1, E2, avec des diodes D1 et D2. Donc, la première question, là, on a étudié les différents états des deux diodes, les états, les cas A, B, C. On a vu aussi les conditions pour la tension VE, pour lesquelles ces diodes soient D1 bloqué, D2 passant, le cas A, D1 bloqué, D2 bloqué, le cas B, ou D1 passant, D2 bloqué, le cas C. On a tracé aussi le graphe, la courbe VS en fonction de F de VE. Bon, la question numéro 3, de tracer sur le même graphe VE de T et VS de T. VE de T, il y a tension d'entrée. Attendons l'exercice 16 sinus 314 T. Donc, c'est une tension, c'est un signal sinusoïdal, sinus. L'amplitude est 16 volts. Lorsque T égale à 0, VE de 0 égale à 0. السينيال تاعي يبدا من الزيرو. دونك نحاول نطراسي اون سينوزويد. Monsieur, donc la sinusoïde, au hasard, l'essentiel, mais تفوتش l'amplitude تاع 16. L'essentiel تبين لي لي كارactéristiques تاعها معناتها l'amplitude و bien sûr في لي بروبورسيون ما تقوليش باغ اكزومبل تقول لي هذه 16 فولت تقول لي مثلا هنايا مثلا 0.5 هكذا وما شويه ما اكزاجيريش. اذا كي نعطيك ان بابي ميليمتري تما نتوقع منك انك ترسمها بدقه معناتها تحترم اون ايشال. مي يهمني باك تبين لي كاركتيرستيك تاع واحد او موا لي بروبورسيون كيما قلت ما يكونوش اكزاجيري. دونك قلنا لومبليتود 16 فولت. دونك هنايا عندي لابيل عندي لا demi période T sur 2 عندي la période T le temps T. Donc هذه VE de T. Deuxième signal هو le VS de T. Donc VS de T, la question numéro la question 1 لقينا باللي عندها 3 زيتا. شكون يفكرني فيهم؟ شنو هما لي زيتا؟ لي 3 زيتا تاع في اس دو تي. تاع البلوكي و لي نيفو ولا ديفيرونت فالور اللي تاخذهم في اس دو تي. اللي كونطرول انا
في الاول تكون 3 فولت 3 فولت. وي وقتاش تكون 3 فولت؟ 3 والناف. وقتاش تكون 3 فولت؟ تكون بلوكي نو تكون دي ان بارابور ا في بلوكي او معليش بارابور ا في او دو تي تكون دي ان اوفر و دي دو بلوكي نو. بارابور ا في او دو تي. كي تكون صغيره من 3 فولت صح. و في اس دو تي ايكال على 9 فولت 9 فولت. وقتاش؟ كي تكون في اكبر من 9 فولت كبيرة من البي اس. صح. troisième état في اس دو تي تيغالا صغير من 9 فولت تيغالا كي تكون في اصغر من 9 فولت لا وي لا مي قبل لا فالور تاع في اس دو تي شحال تكون؟ ايكال في او في دونك هنا يكونوا متساويين. هذه وقتاش قلنا كي تكون في او محصورة بين 3 فولت و 9 فولت صح. دونك هنايا دونك هاد لي كونديسيون كي نعرفوهم نقدروا نطراسيو في اس دو تي. دونك نديرو دو بوان بون ولا نعينو دو نيفو اللي هما 3 فولت اي لو 9 فولت. ونديرو 3 فولت هنايا و 9 فولت نديروه هنا مثلا. دونك قلنا كي تكون في او دو تي هذه نوار في او دو تي. قلنا كي تكون في او دو تي وهنا 3 فولت هنايا 9 فولت. دونك كي تكون في او دو تي انفيريور ا 3 فولت في هذه الحالة في اس كونتر في اس تكون 3. دونك بالروج سي في اس. دونك هنا ثاني كيس في او دو تي هبط تحت 3 فولت وهنا ثاني. قلنا كي تكون في او سوبيريور ا 9 فولت في اس تيغال ا 9 فولت. نتا نجيو هنايا ونجيو هنا والنيفو اللي في الوسط اونتر 9 في 3 في اس هي نفسها في دونك يكونوا مع بعضهم. دونك هكذا نكونو صنعناهم لي دو في او دو تي في اس دو تي. مازالت عندنا كيستيون هل calculer les coordonnées des points de changement d'état. Les points de changement d'état شنو هما؟ كي تهبط من 3 ل 9 ومن 9 ل 3 كي تزيد وتنقص. فوالا معناتها في اس دو تي كيتبدل ليطا تاعها. كي تكون 3 بون مكاش 3 ل 9 كاين 3 فير هما كي نرتبوهم هذه الاولى هذه الثانيه هذه الثالثه هكذا. دونك من 3 فير في او دو تي من بعد في او دو تي فير 9 فولت والعكس. دونك بريمي شونجمون ديتا عندي هنايا كان 3 فولت من بعد ولات في او دو تي هكذا. دونك هاد لانستون نسموها تي 1. دوزيام شونجمون ديتا في اس دو تي كانت ايكالا في او دو تي بعدا ولات 9 فولت. دونك هذه نسموها مثلا تي 2. بعدا لي بوان سيميتريك هذه نسموها تي 3 تي 4. دونك هادوما لي 4 لي 4 بوان اللي عندنا في لا بيريود تاعنا.
l'alternance négative ما كان changement d'état puisque le VE de T est دائما inférieur à 3 volts. Donc T1 كيفاش نكالكوليوه؟ اش عنده فكرة؟ نحسبو طو نو طو واش تقصد طو؟ واش تقصد بالطو؟ نجبدوها من ليكسبريسيون تاع في او نو كيفاش؟ كيفاش نديرو؟ ماشي نعوضو تي بتي 1 و تي 2 كي دير 16 سينوس 314 تي 1 واش دير لها؟ ايكال كوا؟ 1 سور تي لا في او عند التي 1 هي شحال؟ 3 فولت لا 3 لا فولت ونقولو 16 سينوس 314 تي 1 ايكال 3 فولت. Donc, sinus 314 T1 est égal à 3 sur 16. Bon, on a un adil. On a dit on les deux côtés. 3 sur 16. Nous avons T1 est égal à 1 sur 314 sinus moins 1 ou la arc sinus 3 sur 16. نعم Donc نبقاو T1 حسبوا قولوا لي شحال. الأولى 11.53 شحال؟ 11.53 T1 égale 11,53. نعم دوغري ماشي دوغري. T1 instant بالوقت. لي سكوند. 10.80 يعني غالب 10,80 وشنو؟ 10 غير سينوس موان 3 سور 16 كي ديفيزي على 314 كي تزيد تضربها في واحد على تعطيك 0.0 0.03 نو 0.034 34 بون تلقاوها ميلي 10 puissance moins 2. بون كاين 0 كاين 0 بون تلقاو 0,034 هكذا ايوا ايوا ولا 34 ولا 340 باردون ولا 34 ملي سكوند نقدروا نقولوا 34 ملي سكوند. وي صح. تي 2 بنفس الشيء. شكون يعطيني تي 2 كيفاش نحسبوها؟ تي دو تي 2 اللي هي هاد الانترسيكسيون. كيف نديروها تساوي 9 فولت لا لا شيخ دونك 16 سينوس 314 تي 2 égale à 9. Bon, T2 هي 1 sur 314 arc sinus 9 sur 16 اللي هي شحال؟ 0.1 0,01 لا لا 0.1 0.109 0,109 très bien ça. نقولو 10,9 fois 10 puissance 2 secondes. ماناش غالطين ياك سكوند ماشي ميلي سكوند. نو ايه سكوند باسكو درنا موان 10 puissance moins 2 دونك سكوند صحيح. سينو نحو هذيك 10 puissance moins 2 ونديرو ميلي سكوند تقدر وليك 109 ميلي سكوند صحيح. إيه. و تي 3 و تي 4
كيف كيف نورمالمون تي 3 هي 3,44 نو نو. هي تي 3 تساوي تي 2 و تي 1 تساوي تي 4. اه سي فري سي فري. تي 3 كيفاش نحسبوها؟ هي تي 2 كيما هي تي 2. حبيت تقولها لي سيميتريك ا تي 2. ايه ماشي هي تي 2. صح نحسب كيما تي مزيان. نحسب كيما تي 2 صح. لا ميم ريزولتا نو. ميم ريزولتا. بون هي نورمالمون كي نديرو ارك سينوس مثلا هذه 3 سور 5 هو نلقاو اكثر من اونغل. دونك حنا خدينا الصغيره مي لا كالكولاتريس تعطيك وحده برك. بون هي معليش نقدروا نديروها هكذا بكل سهوله تي سير 2 موان تي 1 صحيح ولا لا؟ بس كاين لا سيميتري ما بين تي 1 و تي 3 تسمى هذا الانترفال هو نفسه هذا الانترفال. ايه العكس تاعو برك. تما واش نحكم تي 2 اللي هي هذه نحي لها تي 1 اللي هي نفسها هذه على ان سور 2. على سير 2 هذه دومي بيريود لا بيريود هنا ياتي. ان سور 2. دونك عندي هاد لا دومي بيريود هي تي سور 2. عندي هاد الانترفال هو نفسه هذا. دونك تي 3 هي تي سور 2 موان هاد الانترفال اللي نحمق عليه هنا اللي هو نفسه تي 1 كيما قلنا هكذا. لا بيريود تي كيفاش نحسبوها؟ شكون يحسبنا لا بيريود تي؟ كيفاش نحسبوا لا بيريود تي؟ هي ان سور تي نو. تي هي 1 سور تي. لا لا 2 تي سور 2. دو بي اف نو نو. وشنو دو بي اف؟ عندي اوميغا هي دو بي اف هي دو بي سور تي 1 سور تي. صافي تي تساوي 2 بي سور دبليو. شحال 2 بي سور شحال القيمه تاع اوميغا. شحال لا فالور نيميريك تاع هذه تاع واش؟ اوميغا؟ اوميغا 314. 314. ايه 50 كي شحال تخرج؟ دو 50. Mhm. 002. 0 0 سكند. دونك تي سور 2 هي 001 سكند ولا 10 ملي سكند. دونك بهذه الطريقه نقدروا نلقاو تي 3 و تي 4 بنفس الطريقه. دونك تي 4 هي شحال تي 4؟ كيفاش نحسبوا تي 4؟ تي 4 هي تي سور 2 موان تي 2. فوالا تي سور 2 موا تي 2 باش كاين لا سيميتري ما بين تي 4 و تي 2. باردون انا غلطين. انا غلطين. ايقاش يا خو. لا سيميتري ماشي ما بين تي 3 و تي 1. ايه تي 3 مع تي 2 و تي 4 مع تي 1. انا غلطين. دونك لا سيميتري ما بين تي 3 و تي 2 و تي لا 4 و سيميتري تي ما بين تي 4 ايه تي 1. تي 1. تي 1. دونك هاد الانترفال
هو نفسه هذا هذه تي سور دو تاعنا دونك تي سور دو تاعنا نقصوا لها تي دو ولا نقصوا لها هادية نلقاو تي تروا تاعنا. بون كومونا ليكزارسيس شكون عنده سؤال قبل ما نروحو ليكزارسيس التالي؟ شكون عنده سؤال؟ صح. دونك نروحو ليكزارسيس نيميرو 4. Exercice 4 عندنا هذا المونتاج. Donc un générateur sinusoïdal est branché sur le primaire d'un transformateur à point milieu. Sur le secondaire, on obtient deux tensions de même amplitude, même fréquence, identiques, orientées comme indiqué sur la figure 1. V1 de t, il y a V max sinus oméga t, ou V de t, il y a l'inverse, moins V max sinus oméga t. Les deux diodes D1 et D2 sont idéales. La tension redressée U est relevée au bord de la charge. Donnez le schéma équivalent du montage pour chaque état de fonctionnement et exprimez U de T en fonction de V. Le majorité est noir. بوك ما قدرتش نكوبي الشيما باش نعاود نرسمه. Donc, واش عندنا جينيراتور tension sinusoïdale 220 volts. La valeur efficace ou 50 Hz. Amplitude, pardon, la fréquence. Bon, تقدر تكون هذه une prise électrique تاع الدار. عندنا un transformateur primaire. V1 V2. Donc عندنا un transformateur. تعرفوا transformateur؟ تعرفوهم ولا لا؟ Non. لا لا مسيو. ما قريتوهمش كاع، مازال ما قريتوهم في ليكترون تكنيك. نو. لا. مي في الواقع تعرفوهم؟ بعد تسمعوا بهم على ارض الواقع. اللي يهبط في الاخطار. هبط لا طونسيون. اتونسيون. دونك لا طونسيون مثلا اللي تجي مع عند سونار غاز.
تجوف لي بوطو نعم شحال تكون تجوف لي بوطو تكون كاين الميل و ميل وكاين واحد اخرى نورمالمون ماشي زوج في البوطو يجو 1000 ماشي 220 لا راني سقسيه باسكو ما عنديش معلومه انا قبل ترانسفورماتور في ترونسبور في لونطري تاع ترانسفورماتور قبل ترانسفورماتور معناتها في بريمير معليش نقولوا كبيره نقولوا 1000 نقولوا 1000 دونك 1000 مثال 1000 هذه لونطري دونك طونسيون لونطري ما تسموها في ان هذا ترانسفورماتور تاعي حنا عندنا في الدار الاجهزه تاعنا يشتغلوا 220 دونك هذه لا طونسيون نسموها في الف دونك ترانسفور شي يدير عنده رابور دو ترانسفورماسيون نسموه ان نرمزوا له ان اللي هو لا طونسيون تاع سكوندير ولا ما نسموهاش هذه نسموها هذه في بي وهذا الكوتي نسموه بريمير وهذا الكوتي نسموه سكوندير دونك هذه في اس في سكوندير دونك الان هو في اس سور في بي ولا العكس مانيش شايف دونك لو رابور ما بين لي دو طونسيون تاع لونطري على لا سورتي ولا تاع البريمير على السكوندير ولا تاع السكوندير على البريمير دونك بالعربيه يقولوا محول دونك المحول هذا في لو كا تاعنا هذا سي ان ابيسور معناتها عندك كانت عندي طونسيون تاع 1000 فولت رجعها 220 فولت كاين وين يقدر يكون اليفاتور معناتها 1000 فولت نطلعها 2000 3000 دونك هنا في هذه الحاله تاعنا عندنا ترانسفورماتور في ليكزارسيس تاعنا عندنا 220 فولت وعلى حد على المثالي ما عطاناش في ماكس دونك القيمه تاع لا طونسيون سورتي ما عطاهاناش لا علينا اسمها برك في ماكس عطاها لومبليتود في ماكس دونك هذا الترانسفورماتور اسمها ترانسفورماتور اون بوان ميليو واش معناتها نحكم ان بوان في الوسط ولا نبدل الديسان تاعي هنايا نحكم ان بوان في الوسط نعتبره هو الزيرو فولت واش معناتها اذا كان هذا البوان معناتها اذا كان منا لهنا من الفوق للتحت عندي 220 فولت هنا شحال يكون عندي شحال بوان ميليو هذا 110 ومن لهنا شحال كيف 110 دونك هذه 110 تحتانية 110 كي نقلب بولاريتي معناتها نروح من الزيرو نهبط تحتاش شحال عندي هكذايا كي قلبت لو سونس بالموا موان دونك موان 110 دونك عندي تحصلت على دو طونسيون لا فالور ابسولي تاعهم لا ميم مي لو سونس تاعهم الانفيرس وحده بالبلوس وحده بالمو دونك هذا واش يدير ترانسفورماتور ا بوان ميليو دونك هنا نفس الشيء عندي ان جينيراتور تاع 220 فولت 50 هرتز ترانسفورماتور ا بوان ميليو سكوندير دونك عندي طونسيون في 1 اللي هي في 1 2 تي اللي هي في ماكس سينوس اوميغا تي دونك في ماكس اللي هي لومبليتود و في 2 دي هي موان في ماكس سينوس اوميغا تي دونك السؤال يقول donner le schéma équivalent du montage pour chaque état de fonction et exprimer U de t en fonction de V.
دونك شيما ايكيفالون تاع المونتاج تاعنا بور شاك ايطاب. بون نفكركم بلي عندنا دو ديود، عندي ديود من فوق دي 1 وديود دي 2. كيفاش نبداو؟ بون ميسيو هادي في تاعي سموها في، السينيال دونطري تاعي سموه في. دونك كي نحبو نرسمو مثلا في، attention sinusoïdale. شحال لومبليتود تاعها في تاعنا؟ نطرح سؤال بسيط. لا طونسيون دونطري تاعي في شحال لومبليتود تاعها؟ واحد ما عنده جواب؟ 220 نو 220. شكون عنده جواب واحد اخر؟ 1000. 1000. 1000 هذا اكزومبل برك. بون الزميل تاعكم عطاني 100، عطاني ان شيفر 100 110 درت به لا لا. مثال. ها 110 110 هذه في السكوندير. اه هذا في بريمات. انا فريمان. دونك لومبليتود شحال؟ نضربوها في راسين لا. 2. فوالا راسين 2. حلو. ايه علاش؟ لانه هذه 220 فولت هي وشنو؟ ماشي افيكاس. هي افيكاس، هي لا فالور افيكاس. دونك هذه لا فالور افيكاس ولا يدير 311. الاماس. دونك لومبليتود على بالنا بلي لومبليتود 311 لومبليتود سموها ا هي لا فالور افيكاس فوا لا راسين دو 2. دونك تقريبا 311 هذه لومبليتود تاعي. دونك هذا سهل رافع. انا هذه لا بيريود تاعي تي اللي هي 1 sur 50. لا فريكونس تاعي 50 هرتز، دونك لا بيريود راح تكون 1 sur 50. 1 sur 50 سكوند. دونك نرجع للسؤال تاعنا. دونك هنا تي وهنا تي سير 2. هنا التيرنونس بوزيتيف، هنا التيرنونس نيجاتيف. دونك شيما ايكيفالون تاع السيركوي تاعي في شاك ايطاب. دونك كيفاش نبداو؟ شكون عنده محاولة؟ نبداوها بجينيراتور باش يمد لنا هذيك لا طونسيون. ما فهمتش الجواب تاعك. شيما ايكيفالون. واش تقصد الجينيراتور يمد هذيك لا طونسيون؟ حبيت تدخل في بلاصة في 1 و في 2. صح. دونك في 1 في 2 يقدروا نديرو بلاصتهم جينيراتور. معليش ماشي مشكل. وثاني ولي ديود كيفاش نديرهم؟ ولا نديرو شيما ايكيفالون سما نديرو ليكيفالون تاع في 1 في 2 وليكيفالون تاع لي دو ديود و ريزيست. لي ديود واش يقدر يكون ايكيفالون تاعه؟ دو ديود باراليل نورمالمون.
دوكا لي ديود هادوما لازم نعرف ليطا تاعهم ولا لا. وقتاش يكونوا باسون وقتاش يكونوا بلوكي لازم نعرف هاد المعلومه. مدلنا ديود ايديال باسونت فوق الزيرو. وي بصح وقتاش تكون باسونت وقتاش تكون بلوكي. شكون فيهم تكون باسونت والاخرى تكون بلوكي. معناتها شنو هما لي ديفيرون تيطا. بصح ماشي مدهم في زوج ايديال. ايديال بصح وقتاش تكون هذيك باسونت وقتاش هذيك تكون بلوكي. في ان سما الاخرى واحده ماشي ميل موان ميل سما تحت الزيرو بلوكي. تحت الزيرو شكون؟ الفي ديود 2. ديود 2 كي تكون تحت الزيرو. واش تقصد تحت الزيرو؟ لو تحت الزيرو؟ طونسيون تاع البريمار ولا تاع لي دو هادو؟ البريمير والسكوندير كي صح. معليش روحوا وحده ونتحققوا من كلامك. نبداو بلاتينوس بوزيتيف. معناتها كي تكون اوميغا تي تاعي اونتر بي اي زيرو هكذا ولا نقدر نقولو تي اونتر تي سور 2 زيرو. معناتها راني هنايا لاتينوس بوزيتيف. في هذه الحالة في تاعي كيفاش تكون؟ راهي سوبيريور زيرو. سوبيريور زيرو هكذا. في ان تاعي كيفاش تكون؟ في ان دو تي سوبيريور زيرو نو. دونك في ان دو تي تكون سوبيريور زيرو. دونك في هذه الحالة دي ان كيفاش يكون ليطا تاعها؟ باسونت. دي ان باسون. باسون. ونمحيو هنايا. و في دو تي كيفاش تكون؟ تكون بلوكي. قبل ما نهضرو على ديود في دو تي كيفاش تكون؟ تكون نيجاتيف. تكون نيجاتيف. سو انفيريور زيرو. انفيريور زيرو. علاش؟ البولاريتي تاعها جايه من الميليو فار لا بورن انفيريور هادي. الموان بي سور الاخر الانترفال تاعها. دونك دي دو كيفاش تكون؟ بلوكي. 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 بي تكون تي اونتر تي سور 2 اي تي. دونك في هذه الحالة السينيال ولا الجينيراتور اللي عندي في البريمار يكون انفيريور زيرو. انفيريور زيرو ينقل تنقلب. دونك في ان دو تي كيفاش تولي؟ انفيريور. دونك انفيريور زيرو لأنه في ان مع في اي باردون في ان مع في تاع لونطري دايما اون فاز. اون فاز معناتها عندهم نفس لو سونس لو ان سونس. كي تكون هذيك بوزيتيف هذيك بوزيتيف. بصح في دو راهي عكس تاعهم. مع في تاع لونطري تاعي كاين انفيرسيون دو فاز. معناتها كي تكون هذيك بوزيتيف واخا تكون نيجاتيف والعكس. دونك في انفيريور زيرو قلنا في ان تبع في. دونك في ان ثاني انفيريور زيرو. دونك في هذه الحالة في ان تكون بلوكي. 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 في دو تي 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 تكون هذيك باسونت. هكا. سوبيريور زيرو. باسونت. دونك لي دو باسون. دونك نحبو نرسمو شي ايكيفالون تاعنا. دونك كيما قلت نديرو نحبو في ان مثلا نديرو ان جينيراتور نسموها في ان. بون هنايا في لاتيانوس نطلع شوية. انا راني في الأ. تسمى نديرو دو سكيما. نعم
بيان دو سور شيما بيان سور بيان سور، في لو كا يكون عندنا شيما. دونك في ان اها كيفاش تكون لا ديود؟ هكا دونك راهي باسون. باسون، دونك نقدر باسون. نمثلها على شكل انتيريكتور فيرمي، ايوا قاطعه مغلقه، نقدر نديرها هكذا. اي دونك هذه ار تاعي، هذه يو، دونك في دو دو تي، دي دو كيفاش تكون؟ بلوكي قاطعة مفتوحة. صح، نحبوا نمثلوها قاطعة مفتوحة. دونك هذه في الأ، في لو كا بي نقلب بالعكس، دونك هنايا تكون عندي دونك ار attention U attention V2 الراديو تاعي اللي صراي ايديال نقدر نمثلها على شكل قاطعة مغلقة، وكما ماجيش ايديال نديرها على شكل سورس دو طونسيون اللي هي طونسيون تسوي تاعنا 0.6 ولا 0.7. دونك في هذه الحالة U est égal à V1 de T. في هذه الحالة U est égal à موان في2. V2. في2. V2 de T. Donc la question est exprimer V1 ou la U en fonction de V. Donc هنايا نزيدو نكتبوها هنايا، نكتبوها كبيرة خير. Donc U de T est égal à V1 de T. في هذه الحالة le cas B U de T est égal à V2 de T. دونك هذا واش عندنا في لا كيسيون ان. شكون اللي ما فهمش؟ شكون عنده سؤال؟ صح. دونك في لا كيسيون 2 طلبوا منا باش de tracer la fonction le signal U de T. Donc représenter U de T. On a donné facilement. نبداو بلونطري في. دونك هادي السينيال تاع البريمير تاعي، لا طونسيون تاع البريمير. دونك هادي في تاعي. V1 كيفاش تكون V1 في راكم؟ شكون على V1؟ في1 تكون من الفوق. بون شوفوا هو طلب منا اي دو تي بركا، دونك انا برك حبيت نرسم الاخرين باش نشوفوهم. كيفاش قلت لي تكون من الفوق؟ V1 واش تقصد من الفوق؟
بارابور افي بارابور افي كيفاش تكون في 1 تكون اون سيري نو تبعوا تبع جاي- تكون اون فاز اي اون فاز بون بيان سور كاين رابور دو ترانسفورماسيون اللي ما نعرفوش باسكو ما عطاناش في ماكس ما عطاهالناش دوك ما نعرفوش الرابور دو ترانسفورماسيون دونك نديروها صغير عليها برك دونك هذه بالفار في في 1 2 تي وفي 2 كونتر فاز بالروج كم في 1 في 2 تي وفي 2 في عكس تجي من تحت عكس تاع الفي 1 دونك في. دونك تكون ديفازي اه نديرها بالبلو بيان سور لومبليتود تكون كيما في 1 2 تي في 1 في 2 2 تي بون دوكا نجاوبو على السؤال تاعنا يو 2 تي كيفاش تكون كيفاش تكون يو 2 تي ونحاول نرسموها في طرف آخر donc je vais faire ça maintenant. كيفاش تكون يو دو تي؟ تكون سينوسويدال نو سينوسويد اكيد سينوسويد تكون حاجه في الاول تبع الفي 1 بعد تبع في 2 باسكو درنا يو 2 تي ايكال في 1 بعد درنا يو 2 تي ايكال في 2 دو كا صح بون نديرو هنايا بوان شكونو لي كود تاعنا مكونوش ديفازي دونك قلت لي في الاول في لاتيرنونس بوزيتيف تاع في كيفاش تكون يو دو تي تكون لينيير مع الفي 1 تكون ما نقولوش لينيير مع في نقولو هي نفسها في لا نفسها اون في فاز مع في بون هي نفسها في بس قلنا هنايا يو دو تي تيغالا في 1 دو تي بون نحاول نديرو جون هذا باش دونك تكون هي نفسها في في لاتيرونس نيجاتيف تكون هي في 2 تكون هي الفيد دونك كيفاش تكون من الفوق ولا من التحت نيجاتيف ولا بوزيتيف في نيجاتيف نو نيجاتيف لا لا بصح اليو ماشي بنيجاتيف يكون في البوزيتيف من الفوق في 2 وين يكون من الفوق دونك راهو من الفوق ايوا دونك هادي يو دو تي تاعي دونك كيما راكم تشوفوا عندي غير بوزيتيف ما كاش نيجاتيف دونك واش درنا هنايا اللي حضروا الكور البارح والله ما حضرت الكور مي اللي حضر الكور واش نسميو هاد لوبيراسيون le redressement le redressement double la simple alternance double دوبل باسكو alternance. كاين دو ديود مسيو نو باسكو كاين دو ديود يعني باسكو صافي. كاين دو ديود وباسكو عندي ترانسفورماتور ا بوان ميليو وهذا السيركوي ديفيرون على اللي شفناه البارح البارح شحال ديود شفناه في دوبل التيرنونس 4
كانوا 4 بصح تما ما كانش عندي ترانسفورماتور بوان ميليو دونك عندي ان سامبل جينيراتور دو طونسيون عادي دونك كان لازم لي 4 ديود pour obtenir une tension redressée de type double alternance. هنا درتها ب2 ديود برك grâce à transformateur point milieu. Mais l'inconvénient هو انه l'amplitude ولا la valeur efficace تكون divisée par 2. ايه ولا لا؟ إذا افترضنا انه الرابور دو ترانسفورماسيون هو 1. ايه يسمى V1 égale V2. إذا افترضنا رابور دو ترانسفورماسيون هو 1 معناتها لا طونسيون بريمير هي نفسها مثال برك سكوندير V1 شحال القيمة تاعها بارابور VS بون VS هي هذه دونك VS V1 هي VS sur 2 اه و V2 هي VS sur 2 هي موان VS sur 2 على جال الكونتر سونس. دونك هنايا لومبليتود تاعي قسمت على 2 وهو رابور ترانسفورماسيون سيرون واش حيكون كثر انت في اس راح تكون صغيره على في دونك واش صار لا طونسيون تاعي قسمتها على 2 pour obtenir un redressement double alternance. Par contre السيركوي اللي شفناه البارح في الكور لومبليتود قاعد لا ميم قسمتش على 2 مي شنو كان لازم لي 4 ديود في البوان اللي شفناه البارح صح. في لا كيسيون تاني قلنا كالكولي لا فالور موين و لا فالور افيكاس. شكون يفكرني في لا فورمول تاع لا فالور موين؟ شكون يفكرني في لا فالور موين فاش تنحسب؟ دونك نسموها U average U average la U moyenne كاين اللي يرمزوا لها هكذا بارفوا تلقاو هكذا فالور موين ولا هكذا كاين بليزيور ريبريزونطاسيون انا خيرو هادي يو افير. دونك شكون فكرني في القانون تاع لا فالور موين؟ نريفيزي بريمي شابيتر 1 sur T l'intégrale U de T dt l'intégrale تكون 0 jusqu'à T. U 1 sur T T 0 شكون عطيني ليكواسيون تاع U de T؟ ليكواسيون تاع U de T U de T هاي شحال ليكواسيون تاعها؟ A de T sinus non. Mais عطيناكم في l'exercice قلنا V max ايه بالماء sinus اوميغا تي دونك نخرج في ماكس سور تي الانتيغرال تاع سينوس هو شحال؟ موان كوس موان كوسينوس اوميغا تي سور
في الأوميغا بس أنا عندي ان كوفيسيون ملتيبلي في لا فاريابل تاعي دونك ان سور لا ديريفي تاع واش كاين داخل سينوس تي زيرو هادي تعطيني في ماكس سور خرج الأوميغا أوميغا فوا تي multiplié par Point Ouais. cos. cos oméga t T. plus cos 0 دونك اوميغا فوا تي شحال تعطيني لا فالور تاعها اوميغا فوا تي شحال تعطيني 2 pi là là. هم 2 pi là là. شحال ما سمعتش مليح 2 pi. هي نورمالمون 2 بي بس مادام رانا ان سينيال دوبل التيرنونس شحال تعطيني 4 بي à 0. هم بون باش ما تكونش كونفوزيون نديرو شويه تغييرات غادي نرجعوها كيسير يكون احسن لانه علاش لا بيريود تاع السينيال ريدريسي ولا تاع السينيال دوبل التيرنونس شحال كيسير دو السينيال اوريجينال تاعي لي في لا بيريود تاعو تي هكذا معناتها شاك بيريود تي ولا شاك انترفال تي يتعاود تاع السينيال اللي تحصلت عليه يو دو تي شحال لا بيريود تاعو تي سور دو لانه جاز تي سور دو بدا يتعاود هكذا معناتها شاك تي سور دو يتعاود لي هذا هو ريدريسمون دوبل التيرنونس دونك صح خير وهنا نديرو تي ان تي ان السينيال ريدريسي تاعي هنا نرومبلاسي تي ان بار تي سور دو هيا تي سور دو دونك هنا واش نديرو هادي دونك ما كاش بلاصه دونك هذه لا بيريود اسمها تي ار وهي تي سور دو انا ثاني عندي تي ار تي ار دونك لا بيريود تاع السينيال رودريسي تاعي هي لا مواتي تاع السينيال اللي كان عندي في لونفي دونك هذه نرجعها تي سور دو لا ميم شوز هنا تي سور دو تي سور دو تي سور دو دونك اوميغا فوا تي سور دو شحال تعطيني اوميغا فوا تي سور دو شحال تعطيني يعطينا بي هنا بي 2 بي فوا اف فوا تي سور 2 تي فوا اف تعطيك 1 2 تروح مع 2 تساوي بي بي. دونك نرجع ليكواسيون تاعي في ماكس سور تي سور 2 دونك موان كوسينوس بي شحال تعطيني تعطيني موان زان بلا كالكولاتور موان مع الموان تعطيني 1
ثاني عندي هنايا كوسينوس زيرو تعطيني دونك هنا 2. نسينا حاجة. دونك هنا سي اوميغا فوا تي سور 2. دونك هنا راح تخرج لي في ماكس سور اوميغا فوا تي سور تعطيني بي فوا 2. دونك هادي لا فالور موين تاعي. شكون اللي ما فهمش كيفاش لقينا هاد الريزولطون؟ شكون اللي ما فهمش؟ حتى اللي تخلطت شويه مشكله. عاود. دونك هنا كي رومبلاسيت تي هنايا تي سور 2 0 مفهومه؟ ولا مفهمتوش من نهار درت تي سور 2؟ نعاود من الاول. دونك لا فالور موين تاع او القانون تاعها هي 1 سور لا بيريود رمزت لها تي ار، هي لا بيريود تاع السينيال تاعي رودريسي اللي هو هذايا يو دو تي فوا لانتيغرال تاع السينيال تاعي لويمام يو دو تي دي تي. لانتيغرال منين تبدا؟ من الديبو تاع لا بيريود حتى لا فان تاع لا بيريود. دونك نرومبلاسي القيمه تاع تي ار هي شحال؟ هايكم معايا تي ار شحال قيمتها؟ نعم قلت لك انا معاك. شحال تي ار؟ تي سور 2. دونك تي ار هي تي سور 2. تي سور 2. دونك كيما بينت لكم هنايا دونك تي ار هي تي سور 2. دونك لا مواتي تاع لا بيريود تاع السينيال دونطري فوا لانتيغرال تاعي دونك تولي من 0 تي سور 2 في ماكس سينوس اوميغا تي دي تي. في ماكس نخرجها في ماكس سور تي سور 2. لانتيغرال تاع سينوس قلنا موان كوسينوس اوميغا تي. اوميغا هذه تخرج تجي هنايا تحت دونك موان كوسينوس اوميغا تي سور اوميغا. دونك هذه هي الانتيغرال. نانتيغري 2 بون لي ليميت تاع الانتيغرال تاعي تي سور 2 اي 0. دونك نرومبلاسي دونك في ماكس سور اوميغا. اوميغا تاعي خرجتو خرج دونك جاني هنايا اوميغا فوا تي سور 2 موان كوسينوس اوميغا تي. دونك لو تي تاعي رومبلاسيتو مع الاول تي سور 2 دونك موان كوسينوس فوا اوميغا موان كوسينوس اوميغا فوا تي سور 2 بلس كوسينوس 0. دونك رومبلاسي تي بار 0. قلنا بلي اوميغا فوا تي سور 2 هي بي. دونك هذه هي نفسها بي. كوسينوس بي هي شحال؟ كوسينوس بي هو شحال؟ موان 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 مع الموان تعطيني بلوس. دونك هنايا كوسينوس 0 شحال؟ دونك هذا هو الان تاعي هنا. اوميغا تي اوميغا فوا تي سور 2 قلنا هي نفسها بي. دونك هذه لي بي دونك هي هاي هنا. دونك 1 بلس 1 2 نلقى في لافان U لا فالور موين هي V max فوا 2 سور. داكور. دونك هاهي لا فالور موين تاع السينيال غودغيسي تاعي. شكون اللي مازال ما فهمش؟ صح. نروحو دوكا لا فالور افيكاس. دونك U efficace ولا رمزو لها U RMS. القانون تاعها شحال؟
شكون يعطيني قانون تاع لا فالور افيكاس؟ l'intégral la racine donc هنايا كيما la valeur moyenne ديت la différence هنا عندي au carré. Donc هذا هو القانون تاع لا فالور افيكاس. لا راسين 1 sur la période l'intégrale من 0 tr u2t dt. Donc تشبه لا فالور موين مي لا فونكسيون تاعي لو سينيال تاعي يكون او كاري و u2 يكون تحت لا راسين. دونك نديرو الانتيغرال تاعنا. ULMS égale à la racine un sur TR 0 U2 شحال عطيوها لي؟ هي est égale à V à l'été. Donc. V. V max. V max au carré sinus oméga t au carré. Encore dt. dt. égal à. Donc V max au carré constante نخرجها هنايا. نخرجها تولي V max sur TR. Bon, خلي TR. On va remplacer petit. C'est sûr. L'intégrale. كيفاش ننتيغريو سينوس au carré؟ كيفاش ننتيغريو سينوس au carré؟ 2 oméga cosinus. 2 oméga cosinus. 2 oméga cosinus. Là. هي pour simplifier كاين ترانسفورماسيون ديالها. هذيك تندخل الكوسينوس وكاري وتولي لا كوس سينوس كاري يساوي 1 موان كوس كاري. نديريفو هذيك. بون صحيح صحيح يطيح في بروبليم. فوالا هذه هي. يقعد لك ان سينيال او كاري. يقعد لك اون فونكسيون او كاري. كاين بلوس ان. سينوس او كاري دو اكس تقدر تكتبها 1 موان كوس دو اكس سور 2. هذه صحيحة فالي. دونك كي ندير الانتيغرال تاع كوس دو اكس يعني بلو فاسيل كو ندير الانتيغرال تاع سينوس اكس او كاري. سينوس او كاري اكس. دونك في الحالة تاعنا هنا واش نكتب؟ كي ندير هذا ترانسفورماسيون واش نكتب هنايا؟ سينوس اوميغا سينوس اوميغا تي او كاري فاش تولي؟ تولي 1 موان كوس اوميغا تي سور 2. 2 اوميغا تي سور 2 ديتي. ديت.
دونك كلش تحت الانتجرال. شيخ لو كان نديرو 1 sur 2 moins 1 كوسينوس 2 اوميغا تي sur 2 لو كان ماشي هكداك لو خير. كان ندير ال 1 sur 2 نحن نخرجوا وحدهم بعد ندير الموان كوسينوس 2 اوميغا sur 2. وي بيان سور هكذاك. بون واش حبيت تقول لي هذه سامبليفيوها سيباريوها. فوالا لا بيان سور نديروها بيان سور لازم نديروها بيان سور. وهما لي دو تاع حيت انتجرال كل واحد حيت انتجرال وحده. كل كالكول انتجرال تاعو وحده. في ماكس 1 sur TR TR 0 non pardon نديرو الانتجرال ديريكتومون. دونك 1 دومي شحال الانتجرال تاعها؟ الانتجرال تاع 1 دومي 0 انتجرال تاع عندي هذيك هو ديريفي 1 demi t 1 دومي 1 demi t. ولا خرجوا الدو هذا نديرهم. دونك تولي لي تي موا كوسينوس دو اوميغا تي كيفاش تولي؟ الانتجرال تاع الكوسينوس شحال؟ موان سينوس موان سينوس ولا سينوس؟ سينوس دونك لا خاطر اللي كاين الموان كي تانتيغري سينوس دير موان كوسينوس كوسينوس سينوس. دونك سينوس دو اوميغا تي سور واش يجي عندي هنايا؟ 2 2 شنو؟ 2 برك 2 اوميغا. دونك 1 لا ديريفي تاع لو تيرم دونك 1 sur 2 اوميغا تي ار فار 0. دونك نمحي السيركوي. كملوا. Donc U RMS égale à Tmax
Donc l'intégrale 1 sur 2 TR. Donc là on remplace. T remplacer هنايا TR TR moins sinus de oméga TR sur 2 oméga moins moins شحال moins زيرو خلاص زيرو تروح كاع بلس تروح كاع خطر 1 sur 2 هذه ثاني زيرو دونك سينوس زيرو دونك تحت الانتجرال دونك نمشي نقعد لي هنايا هنا في ماكس راسين donc 1 sur 2 TR و هذه TR moins sinus 2 oméga TR واش تعطينا هذه دونك عندنا 2 oméga TR يساوي 2 oméga T sur 2 اه تي 2 donc 2 I fois F fois T sur 2 donc 2 2 maintenant 2 produit T fois F يعطيني 1 donc تقعد لي P بي تقعد لي P 1 بي انا غلطين الثاني قعدتنا P تقعد موان بي نو ما هاي غلطة ثانية حنا عندنا 2 داخل donc 2 fois 2 PM هي الأوميغا ها 2 بي دونك سينوس 2 بي شحال موان سينوس 2 بي سور 2 اوميغا سينوس 2 بي شحال لا فالور تاعو تتخمو زيرو اش حافظين زيرو هذه لازم تحفظها زيرو دونك هنايا تي ار تروح مع تي ار تبقى واش يقعد لي مع الاخر في ماكس لا راسين دي في ماكس سور لا راسين دو دونك هذه لا فالور افيكاس تاعي لا فالور موين حينها حينها في ماكس فوا 2 sur pi نعطيكم سؤال السينيال هذا في 2 تي هذا اللي بالروج شحال لا فالور موين تاعي دونك في هذا اللي بالروج السينيال دونطري تاعي شنو زويدات شحال لا فالور موين تاعو زيرو نو زيرو علاش لانه فيه عندنا التيرنونس بوزيتيف التيرنونس التيرنونس نيجاتيف يا سوني دونك يروحوا مع بعضهم بار كونتر السينيال دو دريسي تاعي فيه غير لي التيرنونس بوزيتيف دونك هذا كيجي فيه مشو نعم باردون هذيك هي دونك هذا لا بيريود تاعو تي هذا لا بيريود تاعو تي سور 2 ولا كيما سميناها تي ار لا فالور افيكاس هي نفسها نعم شنو يقدر يقول لي وعلاش علاش لا فالور افيكاس قاعدة نفسها لأنه في القانون تاع الانتجرال عندنا او كاري قلنا او كاري
ولا نديرو في او كاري. تسمى بوزيتيف قال. ايوا لو موا كيف دونك على هذا السبب لا فالور افيكاس نفسها. دونك سواء تاع سينوزويدال ولا دوبل التيرنونس تكون توجور l'amplitude sur la racine de 2. Bon, normalement, ماشي في normalement c'est V. انه في l'amplitude تاعها ماشي في max. normalement c'est V1 RMS. Donc V max sur la racine de 2. شكون اللي عنده سؤال؟ بون كملنا ليكزارسيس هذا نيميرو 4. اللي عنده سؤال يتفضل. مسيو هنا درنا ديمونستراسيون حنا نخدمو غير باليو ار ام اس و اليو افي ار غير بلي لوا ما نديمونطروش شاك فوا. واش ديمونطري لا لوا ولا ديمونطري حبيت تقول تخدم بالريزولطا اللي عطيتو لي صبناه دوكا ولا ما فهمت السؤال تاعك؟ اي نخدمو بهادي حنا. بعد الريزولطا ça dépend. إذا قلت لك في لا كيسيون démontrer que U de t la valeur moyenne de U de t est égale à rien. ولا نقول لك déterminer la valeur moyenne de. دونك السؤال تفهم اسكو لازم تلقاها وحدك ولا تخدم عندنا ديمونستراسيون تاع لا لوا في اكزرسيس. واش درنا دوكا حنا؟ لا ديمونستراسيون تاع لا لوا. حبيت تقول لا لوا منين جات؟ لا لوا منين جات؟ لا لوا انا ما باش كان عندي تجاوب ولا لا شكون منين جات؟ باش كيفاش نقراها. دونك الريزولطا هذايا تخدموا به مي ماشي في هذا الموضوع. في العوام الجايه ان شاء الله نورمالمون هذه تولي عندكم حاجه معروفه. سينيال سينوزويدال لا فالور افيكاس تاعو هي الماكس سور لا سين دو. سينيال دو ريدغيسي لا فالور موين تاعو هي في ماكس فوا 2 سور بي. هكذا. مي دونك كوم هذا العام تاعكم الاول دونك لازم احتمال كبير تكون لا كيسيون ديمونطري. هكذا. شكون عنده سؤال واحد اخر؟ خلاص نختموا. خلاص ما لا نكملوا نهار الاربعاء ان شاء الله. داكور. ميرسي.